السلام عليكم. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. جمعه مباركه للجميع وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التعليقات ديالكم وعلى اللايكات ديالكم المشجعه. وما نطولش عليكم، خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. كي اليوم غنشارك معكم العروض اللي كدير بهم كل جمعه، ومن غير العروض اللي كدير بهم كل جمعه في الاواني او الاجهزه الكهربائيه. غتشوفوا معايا حتى المواد الغذائيه اللي لقيتهم دايرين واحد التخفيض لي زوين بزاف، غير خليكم معايا. بالنسبه لاول عرض معانا غنبداو بغساله ديال الاواني اللي كيتسناوها بزاف ديال الناس. بصراحه كلشي كيهضر عليها مزيان باللي صدقات ليهم، وكنعرف حتى شي ناس هكا مقربين حتى هما كانوا خداوها من البيم وصدقات ليهم. انا صراحه ما عنديش، الله يجيب ليا والله يجيب الناس اللي باقا ما عندهمش، الله يجيب لينا ان شاء الله الرزق. بالنسبه للمقاسات اللي فيها ففيها 60 سنتيمتر على 60 سنتيمتر على 85. وبالنسبه للاستهلاك ديالها راه هي A++، يعني شي حاجه اللي مزيانه. ابار غساله ديال الاواني، اي جهاز كهربائي لقيتو فيه مكتوب فيه A++، سواء غساله ديال الاواني، ملابس، ثلاجات، الفازه، كتعرفوا باللي هذيك الجهاز عنده واحد الجوده اللي مزيانه. وهنا جبت لكم فيديو توضيحي نفس لا مارك هوماكس. بغيت هكا نقرب لكم شحال كتهز في ديال الماعن وكيفاش كتخرج هكا الاواني سواء الانوكس او الزاج. واللي عجبني فيها اكثر الصراحه انها فيها بروغرامات، يعني بروغرام ديال ساعه، ديال نص ساعه، ديال ربع ساعه. يعني الا كنتي واقفه على المعاناه سور بلاص، مثلا كانوا عندك الضياف وعندك واحد السيرفيس ديال الكيسان توسخ ليك، دغيا كترجعيه، يعني دغيا كيتغسلوا وكترجعيهم. كاينه البروغرام هكا ديال اليدام، مثلا كليتو لحم الراس، مثلا كليتو الرفيسه، مثلا المريقه، المهم اي حاجه فيها ليدام راه كتخرج. كاين البروغرام ديال الليدام كتخرجهم حتى هما كيشعلوا. بالنسبه للانوكس كتخرجوا كيبري والزاج بلا ما نهضروا عليه، راه كلشي كيبان لكم هكا في الصوره. الثمن ديالها باش جيبينها هو 2199 درهم. صراحه كتنفع. وكاين اللي كاع عنده الذهب وباعو شرا غساله ديال الاواني، راه كل واحد دابا ولا كيقلب غير على راحته. والله الا كنعرف هكا شي جيران واحد السيده باعت الذهب ديالها وشرات غساله ديال الاواني، قالت لك انا مالي على الثمنه هذه كامله. صراحه كتنفع بزاف. كما قلت لكم الله يجيب لي ويجيب لكم ان شاء الله شي رزيق. قولوا امين. ما عرفتوا الدعوه عند من تقدر تكون هاد الدعوه عندي فهاد الصباح هذا ديال الجمعه. شوفوا البديع الابيض كيفاش كتخرجوا كيحمق. وهنا كاين معنا هاد البلاطو او لا صينيه جايبينو في لون واحد، وهاد الغوز الشكل ديالو كيجي زوين بزاف. بالنسبه للعبار ديالو فيه 32 على 44 سنتيمتر. وبالنسبه للثمن ديالو 44 درهم فاصله 90. وجاب واحد المجموعه اللي زوينه بزاف. اول حاجه غتشوفوا معايا هو هذا المقدم ديال البيتزا اللي جابوا فيه جوج ديال الالوان، كاين الكري وكاين الكحل. اليوم صبحات شتي والله يرحمنا. بالنسبه للثمن ديالو هو 17 درهم فاصله 90. مقدم ديال البيتزا بوحديتو اللي الثمن ديالو 17 درهم فاصله 90. اما بالنسبه لهاد المفرمه اولا الضراب اولا القطعه ديال البيتزا اولا الصفايه فالثمن ديالهم هو 14 درهم فاصله 90. بزاف ديال الناس وحق الله المود ديال الضحكات الصباح هذا هزوا ربعه ديال الحوايج. مثلا هاد الربعه هذه اللي صورت لكم الاخرانيين كلهم يحسب ليهم واش كلهم بثمن واحد اللي هو 14 درهم فاصله 90. وما نعرفوا الثمن، كاين اللي حطوا كاين اللي بقى هاز. مهم هادو البياسه وحده 14 درهم فاصله 90. وكتبين باللي راه ما كيصديوش. فهاد بيم اللي كنصور لكم فيه جايبين الكحل والكري، وكاين بيمات وحده اخرين اللي كيكون عندهم الحمر والكري. بالنسبه لهاد المجموعه ديال الماس اللي فيها 5 انوكس كيبانوا ماضيين، هادو خليهم حتى العيد الكبير ان شاء الله. الثمن ديالهم 11 درهم فاصله 90. وكاين هاد الشكل هذا اللي كيجي بحال المنشار فيه جوج ديال الماس. الثمن ديالهم بجوج بهم هو 11 درهم فاصله 90. بالنسبه لهاد القرعه هذه ديال مزهر راه كاتبين باللي راه دوريجين، يعني الزهر حقيقي، فيها 250 ملي. والثمن ديالها هو 6 دراهم فاصله 90. الناس اللي فايتين واخدينها يقولوا لنا واش الريحه ديالتهم مجهده.
اولا هكا بارده، يعني ما فيها حتى شي جهد. وكاين هاد جيل دوش هذا لاول مره غادي نشوفوه عند بيم، فيه 4 ديال الروائح، فيه في العبار 500 ملي يعني نص لتر. بالنسبه للثمن ديالو هو 12 درهم فاصله 90. هاد الصباح هذا الا مشيتو هكا لبيم راه غادي تلقاوه متواجد. وما تنساونيش من اللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير. وتخفيض في خنشه ديال المطموره اللي فيها 5 كيلو دقيق الحلويات ابيض خالص وبدون كويرات، الثمن ديالها هو 19 درهم فاصله 90. سباكيتي اللي فيها نص كيلو اي 500 غرام، الثمن ديالها من بعد التخفيض هو 7 دراهم فاصله 50. وشاركت معكم هاد العرض ديال مسحوق تصبين اب بي سي اللي عنده واحد الجوده زوينه وكيخرج الملابس كيشعلو وكيخلي فيهم حتى واحد الرائحه اللي مميزه. جايبينه بجوج ديال الروائح، رائحه ديال الخزامه ورائحه ديال الحامض. اللي باقي ما اشتركش في القناه يشارك، مرحبا بكم كاملين باش دائما ان شاء الله توصلوا بالجديد. واللي باقي ما دارش لختو فرح اللايك يديرها ليها هكا باش كيشجعها. وما تنسونيش من التعاليق ديالكم زوينه ولو غير بايموجي قليب اولا وريضه باش هكا كنعرف لا فيديو نال الاعجاب ديالكم. والثمن ديال 3 كيلو 42 درهم فاصله 90. نص كيلو ديال الزبده لابريري اي 500 غرام، الثمن ديالها هو 20 درهم فاصله 90. مسحوق تصبين باليد اولا هكا الماكينه العاديه برائحه ديال الحامض، فيه في العبار كيلو، الثمن ديالو من بعد التخفيض هو 13 درهم فاصله 90. حك ديال ديليسيا الكبير، فيه في العبار 850 غرام، الثمن ديالو هو 26 درهم. 2 كيلو ديال سكر سنيده، الثمن ديالو هو 9 درهم فاصله 70. وقالب ديال السكر اللي فيه 2 كيلو، الثمن ديالو هو 11 درهم فاصله 70. مجموعه معجون الاسنان زائد غسول ديال الفم، بالنسبه للغسول ديال الفم فيه 100 ملي، وبالنسبه للكولغات فيه 75 ملي. الثمن ديال هذه المجموعه هو 27 درهم فاصله 90. شرائح ديال الفرماج اللي فيهم 24 شريحه، الثمن ديالهم هو 18 درهم فاصله 90 من بعد التخفيض. وبالنسبه للتبن بالنسبه للبن لا مارك جوده فيه نص لتر، الثمن ديالو هو 4 دراهم فاصله 80. وبالنسبه لهاد الصابونه هادي حتى هي دايرين فيها التخفيض، كيبقى الثمن ديالها هو 4 دراهم فاصله 90. وكاين هاد لانجيت اللي فيه 100 بياسه، الثمن ديالو من بعد التخفيض 12 درهم فاصله 90. وكاين هاد البواطه ديال الشامبينيون، الثمن ديالها ولا ب 12 درهم فاصله 90 وفيها 400 غرام. زبده بدويه اللي فيها 200 غرام، الثمن ديالها هو 24 درهم فاصله 90. وكاين هاد الجبنه هادي باقا عاد جديده عند بيم، فيها 250 غرام، الثمن ديالها 39 درهم فاصله 90. ايوا شطرا ليا فهاد القلايه هادي، كنت كنصور الفيديو وكنت مجمعه مع واحد العيالات، من بعد لقيت راسي فاش جيت للدار لقيت راسي كاع ما كنت كاع باركه في الفيديو، ماشي مشكل. المهم هاد القلايه هادي فيها 2 ديال المجوره، غالبا كيكون فيهم غير مجر واحد. هادي كتجي عبليه لا مارك كيوي، فيها 5 لتر و500. هي باش زوينه كتوفروا فيها الوقت، يعني مثلا مجر واحد كديروا فيه الفريت وواحد دجاج كيطيبوا لكم في وقيته وحده، فيها بلاصه ديال ريكلاج، فيها المسائل ديالها كامله. بالنسبه للثمن ديالها هو 1099 درهم.